قررتي تشتري فاونديشن، احييكي على القرار ده. تعالي اقولك على اول حاجه ممكن تعمليها عشان تختاري الدرجه الصح. اول حاجه ممكن تعمليها انك انت تحددي الاندرتون بتاعك. هتقولي يعني ايه الاندرتون؟ هقولك معرفش له ترجمه بالعربي، فلو تعرفي قولوا لي تحت في الكومنتس. الاندرتون هو الدرجه اللي تحت درجتك، يعني من الاخر انا بشرتي فاتحه بس هي مش فاتحه بس. ده معنى الاندرتون، انك انت مش فاتحه بس، انت فاتحه على اصفر او فاتحه على بينك او فاتحه متعادل ما بين الاثنين. حددتي الاندرتون ازاي بقى؟ احنا زمان كنا بنستخدم طريقه العروق في الشمس كده، تبصي في الشمس اذا كانت عروق ايديكي على اخضر تبقي انت وورم اندرتون او دافيه، لو عروق ايديكي على ازرق تبقي بينك اندرتون او بارده. لو مش عارفه تحددي ما بين الاثنين ومش عارفه تحددي اذا كانت هي ازرق ولا اخضر، ساعتها تبقي في النص ما بين الاثنين او نيوترال اندرتون. او لو مش عايزه تستخدمي الطريقه دي ممكن تستخدمي الفلتر ده من تيك توك، كان كويس جدا ما فيهوش اي مشاكل. اي جاس ان انت بس محتاجه اضاءه كويسه او تبقي في الشمس وانت بتستخدميه. بس انت اخترتي الاندرتون بتاعك وحددتيها، تعالي اقول لك بقى تستخدميها ازاي في انك تختاري الدرجه الصح للفاونديشن بتاعك. لو هتنزلي تشتري الفاونديشن من الستورز هنا في مصر، بليز قبل ما تنزلي ادخلي على الويب سايت بتاع الشركه اللي انت عايزه تشتري منها، وهشوف الوصف بتاع الدرجات اللي موجوده من الفاونديشن اللي عايزه اشتريه. انا عارفه ان انا لايت ميديوم نيوترال اندرتون، فهدور على درجه اللي بتوصف الثلاثه دول في الدرجات اللي موجوده من الفاونديشن. الكلام ده قبل ما انزل الستور. قبل ما انزل الستور انا كده بقيت عارفه ان انا ما بين شيد 2 و 3 مثلا. خلاص حددتي الدرجات بتاعتك، انزلي الستور وبليز انزلي الصبح، ما تنزليش بالليل، احنا هنا محتاجين الشمس. ليه بقى؟ لان احنا هنا هنعمل سواتشنج على البشره بتاعتنا. انا شخصيا لما باجي سواتش بسواتش هنا كده في الحته دي، اخد من هنا لهنا. اهم حاجه انك انت تطلعي بالفاونديشن بالسواتش كده في الشمس في حته ظل، مش في الدايركت سان لايت، لا في حته ظل. واهميه الشمس هنا ان انت لما تعملي السواتش وتطلعي في الشمس هتشوفي بالظبط اذا كانت الدرجه مظبوطه عليكي ولا لا. معظم الاوقات الدرجه اللي جوه الستور او المول بتبقى مختلفه تماما عن الدرجه اللي انت شايفاها في العادي. فبليز بليز اعملي موضوع الشمس ده وشوفي السواتش بتاعتك في الشمس عامله ازاي، هل هي هتوكسدايز ولا لا. لان معظم الفاونديشنز لما بتحطيها اديها 5 دقايق او حتى نص ساعه قبل ما تشوفي الدرجه بالظبط عشان خاطر تعرفي اذا كانت هي بتوكسدايز. ولو حتى بتوكسدايز ساعتها مثلا تقولي لا انا عايزه درجه افتح او درجه اغمق، على حسب اللي انت هتشوفيه ساعتها. اظن كده انت عارفه خلاص ازاي تختاري الدرجه بتاعت الفاونديشن الصح.